ده الدور وده السلم. ده الاسانسير. ودي الشقة 2 3 4. دي شقتنا. ده ريسبشن كبير. طرقة. حمام للضيوف. وده المنظر من الريسبشن. زاوية تانية للريسبشن بتاعنا وهو الشقة هناك. ده الجزء الأول من الشقة. الجزء التاني حمام. مطبخ كبير. ودي غرفة. غرفة كبيرة فيها بلكونة تطل على المسقط. ودي أوضة تانية. ودي بلكونتها بتطل على منظر رائع للبحر. كوبري عمر افندي. مسجد الأنصاري. ملعب جابر الشاويش. مكان التكييف. أوضة أخيرة فيها شباك. في مكان التكييف. الو، بخلص الفيديو نازل اهو.
ايوه. حاضر. ماشي يا باشا.